معتم، رائحة التبغ انكفأت، والأرض تصير كتاب الشعر، يتقدم ثغر سكير، ينهدم السأم المعلن في العينين، يتقصى أخبار القادم من زوبعة النهدين، ينسكب العطر مضيئا عاصمة الحب. وإلى مدينة أخرى يملأها النخل فتملأها الخضرة كذلك، إلى مدينة المثنى الشاعر زين العابدين المرشدي، فأهلا به إلى المنصة. السلام عليكم. نقرة الطير نصيبي في الحياة، نصيب ما قد رأته العين في النظر القصير، فلا تشرح لي النبعا تضرني لأفهم غربة القدح الصغير، وليت العيش بالإيجار أيضا يصح ويستمر إلى الأخير، لكنت الآن عند قرى أغني وسلمت السنين إلى أجيري، وحسبي أن أموت بلا طقوس كما لو أنني عشب الغدير، وأقصى المجد عندي في ليالي المعارك أن أسير إلى سريري، ملابس نرتدي الدنيا يكون الممات بها كإزرار أخير، ولو بدت الحياة إليك ريانة جدا وفاكهة المصير، يظل الموت ناقرها وكم من ثمار عابها نقر الطيور. صغار يقيسون السنين بقاماتهم، الله يحفظك. لقد كانت القرية الحصن لكنها لم تعد، ينعت الأهل أولادهم بالطيور، نعم نحن كنا الطيور، نعم غير أننا هبطنا على الطين فاتسخ الريش، مذ حينها وإلى الآن نحن ندور، لم يكن قربنا شجر لنصدق فعلا بأننا طيور، وكنا نقيس السنين بقاماتنا، من يكن أطول الصحب كنا نسميه نحن الكبيرة، وقد كنت أصغرهم فالتفت إلى الرب مستفسرا غضبا، لماذا عجنت ترابهم الرخوة من قبل عجنك بالماء يوما ترابي، لقد كنت أصغرهم غير أني تذكرت ما كنت أغرسه، قلت للنفس حتى أصبرها لأكن أصغر الصحب، لكنني الآن أكبر من وردة عند بابي. شكراً.